السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله صباحكم وأنار الله دروبكم وسدد الله على الحق خطايا وخطاكم. إخواني في الله، عنوان حديثنا بإذن الله تعالى فوائد الذنوب وثمرات الخطايا. وصدقوني إخواني، إن للذنوب فوائد وإن للخطايا ثمرات. بالتأكيد هذه ليست دعوة لأن يرتكب الإنسان الآثام أو أن يرتدي أردية الخطايا، لكن هي هكذا: إذا ما باشر الإنسان الخطيئة وكان في قلبه بقايا من إيمان، ولن تجد أحداً إلا وفي قلبه بقايا من إيمان. إذا ما وقع الإنسان الخطيئة وكان في قلبه بقايا من إيمان تحصلت له فوائد، بشرط لن يتحصل هذه الفوائد إلا إن أدرك الحالة التي يكون عليها حين تلبسه بالمعصية. لن يحصل الفوائد إلا إن شعر بحقيقة الحالة التي يكون عليها حين يواقع الذنب. لأنه يا كرام، حين يتلبس الإنسان بالخطيئة هي ليست مجرد مخالفة كما عهدنا من أنفسنا، وأيضا في المقابل التوبة ليست مجرد تصحيح لهذه المخالفة. صدقوني إن الأمر أعظم من هذا بكثير. فمثلا الذنوب لها ثمرات كما الابتلاء. الذنوب لها ثمرات كما الابتلاء، بمعنى أليس للبلاء نتائج؟ كذلك للذنوب نتائج. فمثلا وعد الله الصابرين أجرا كبيرا. لن يعرف أهل الصبر إلا من خلال البلاء. يعني لولا البلاء لما عرف أهل الصبر، ولولا الفقر مثلا لما عرف أهل الصدقات، ولولا القتل لما تميز الشهداء عن غيره. بمعنى ثمة أشياء لا يدركها الإنسان إلا من خلال المكروهات. يعني في بعض الشغلات لا يبان للإنسان حقيقتها إلا من خلال المكروهات. إخواني في الله، الذنوب تضم بين ثناياها رحمات لو عقلها الإنسان عن ربه. الذنوب والخطايا بين طياتها رحمات من الله لو أدركها الإنسان. لو فهم الإنسان حقيقة الذنوب على الوجه الصحيح لعلم أنها تشتمل رحمات قد لا تشتمل عليها بعض الطاعات. كيف يعني؟ مثلا المذنب أليس يشعر بالخذلان؟ حين يتلبس الإنسان بالخطيئة يشعر بالخذلان وأنه قد خذل من ربه سبحانه وتعالى. هذا الخذلان يدفعه إلى أن يحزن على نفسه، ويدفعه إلى أن يقول: كيف وصلت علاقتي بربي وسيدي وخالقي إلى هذه المواصيل؟ هذا الحزن الذي يشعر به المذنب يدفعه إلى أن يترضى ربه وأن يتملق على أبواب ربه. حل هذا المذنب أن يطرق باب مولاه، وأن يرتمي على عتباته، وأن يطرح نفسه بين يديه يقول بكليته وبملء فمه: ربي وسيدي ومولاي وخالقي، أنا بك ومنك وإليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. الآن هذا الشعور
لولا الخطيئة لما تحصله الإنسان. بمعنى آخر، لا يترضى إلا المخطئ، ولا يتملق إلا من كان مقصرا. فالنتيجة أن الخطيئة أورثت في القلب حزنا، والحزن دفع الإنسان إلى أن يترضى ربه ويرتمي على عتباته. أليست هذه فائدة؟ قد يطيع الإنسان ربه فتشرئب نفسه فلا يتملق على عتبات الله، يعني يتأبى على ربه. شايف حاله الآن، شوفت الحيل هذه من خلال الطاعة تأتي، لكن التملق الصحيح والترضي الحق لا يتأتى إلا من خلال المعصية. مثلا من فوائد الذنوب الرحمة بالعصاة. الذي يرتدي أثواب الطاعة ينظر إلى العصاة نظرة لربما فيها استحقار أو فيها استهزاء أو فيها علو، أني خير عند ربي من هؤلاء، ويأخذ به الحال إلى أن يقول اللهم أرح الدنيا من هؤلاء، الله يجحمه، حتى قلبه بخل بالدعاء لهم، مع أنه لو دعا لهم مش حينقص منه ولا حاجة. يعني ماذا ينقص من الإنسان لو قال عن العصاة اللهم اهدهم؟ يعني كلمة اللهم اهدهم طالعة، وكلمة الله يجحمهم طالعة. طيب الآن لو ربنا هداهم أنا إيش حخسر؟ الآن هذا الرجل الطائع كان يدعو على العصاة ويتمنى زوالهم، ويتمنى أن يفارقوا هذه الدنيا وأن يلتحقوا بالجحيم، لكنه حين تلبس بالخطيئة شهد من نفسه مشهد الضعف الذي كان ينكره على العصاة بالأمس، فدفعه هذا المشهد، شعوره بالضعف، دفعه إلى أن يقول اللهم اغفر لي ولإخواني فإنهم لا يعلمون، اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. الآن هذا الشعور، شعور الرحمة بالعصاة، لا يتأتى للإنسان إلا إن هو تلبس بالخطيئة. وبالمناسبة الراحمون يرحمهم الرحمن، ومن لا يرحم من لا يرحم لا يرحم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. فمنزلة الرحمة في قلب الإنسان قد لا تتأتى له من خلال الطاعة، ولكنها حتما تتأتى له من خلال الخطيئة. إخواني في الله، مثلا من فوائد الذنوب شيء يسمونه الاعتصام والعصمة. يعني كلما زاد اعتصام الإنسان بربه زادت عصمة الله له. كلما زاد اعتصام الإنسان بربه زادت عصمة ربه له، وكلما ضعف اعتصامه بربه ضعفت عصمة الله له. الآن الإنسان في مرحلة الذنب يعرف وزنه عند ربه. الإنسان حين يتلبس بالخطيئة يعرف وزنه عند ربه، يدرك من خلال فهمه للاعتصام والعصمة أنه سبحانه وتعالى رفع عنه عصمته لأنه ضعف منه اعتصامه. أنا حين يضعف اعتصامي بربي ولوادي به يرفع عصمته عني فأرتكب الخطيئة. من أجمل ما قيل كلمة للإمام الحسن البصري. هذا الإمام كان يقال عنه كان كلامه يشبه كلام الأنبياء. طب إيش السبب؟
الإمام الحسن البصري وهو صغير أخذته أمه إلى زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أم سلمة أم المؤمنين، فأرضعته أم سلمة، فقال العلماء وكأنه رضع الحكمة من ثدي أم سلمة، فكان كلامه يشبه كلام الأنبياء. شعوري بأن الله يعصمني من الذنب يعلمني بأن وزني عند الله ثقيل، ووقوعي في الخطيئة وتلبسي بالذنب وارتكابي للجرم يفهمني بأن وزني قد خف عند ربي فرفع عصمته عني فباشرت الذنب. قال الإمام الحسن: هانوا عنده فعصوه، ولو عزوا عنده لعصموا. يعني لا يرتكب الإنسان الخطيئة إلا إن دنت منزلته عند ربه فأعرض ربه عنه فتلبس بالخطيئة. وبالمناسبة الشيطان لا يغلب الملك، الشياطين لا تغلب الملائكة. لا تعتقد أن الملك قد غلب، ولكن الملك قد أعرض. حين يعرض الملك الذي يحفظني ويحفظه، ويعرض من قبل الملك رب الملك، تبقى في المعركة أنت والشيطان. وبالتأكيد إن أعرض عنك وليك تلقفك شيطانك بكل يد حديد. إخواني في الله، أليس هذا الشعور من أدق المشاعر التي يشعر بها الإنسان ليعرف وزنه عند الله؟ خفيف وزنه أم ثقيل؟ كان محمد بن واسع يختلي بنفسه في الثلث الأخير من الليل كل ليلة يقول: اللهم يا علام الغيوب ترى ما اسمي عندك. في الدنيا يقولون محمد بن واسع الإمام، محمد بن واسع المجتهد، محمد بن واسع الصالح. ترى ما اسمي عندك يا علام الغيوب. طب ماشي، في الدنيا أنا إنسان صالح، لكن هل في السماء أنا إنسان صالح؟ هذا الشعور لا يتأتى للإنسان إلا من خلال المعصية. أيضا إخواني في الله، لو سألنا سؤال، وقبل السؤال، أليس المذنب يشعر بالضيق؟ كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. بما أنه كل بني آدم خطاء، أكيد كلنا شعرنا بحرارة الذنب في نفس كل واحد منا. حين يذنب الإنسان يشعر بضيق في صدره. لا يشعر بالضيق إلا من كان قلبه حي. يشعر بضيق في صدره وأن نفسه قد تكدر، ويشعر بأن الأبواب أغلقت في وجهه، يعني الدنيا معكرة. هذا الشعور يدفع الإنسان إلى أن يدفع أسباب هذه الإشكاليات عن نفسه. مين بيحب أنه صدره يكون مليان هموم؟ مين بيحب أنه الأمور دائما تكون معه مغلقة مسكرة؟ لا أحد. كلنا يحب عكس هذه الأشياء. شعوري أن الذنب يورثني ضيق صدر وكدر نفس وإغلاق أبواب في الدنيا والآخرة، يجعلني أدافع أسباب المعصية. ولولا شعوري بهذه المشاعر لما دافعت أسبابها، ولا تدفع هذه الأسباب إلا بالتوبة إلى الله جل جلاله. إخواني، ما هي أعظم آيات في القرآن الكريم غير آية الكرسي؟ في الحقيقة أعظم الآيات ليست الآيات التي تتحدث عن الجنة ولا الآيات التي تتحدث عن النار، مع أن هذه الآيات تحرك في القلب وتفعل في القلب فعلها. تحرك في القلب الماء الراكد حتى يجري، فإن الماء الراكد آسن
يعني في مشاكل. أعظم الآيات في كتاب الله الآيات التي تتحدث عن ذات الله وعن أسمائه وصفاته، ليست الآيات التي تتحدث عن الجنة ولا الآيات التي تتحدث عن النار. السبب أن الجنة والنار خلق من خلق الله، وأن الله جل جلاله هو خالق الجنة والنار. فمين بيكون أعظم؟ الحديث عن الخالق أم الحديث عن المخلوق؟ الحديث عن المخلوق. طب إيش دخل الموضوع هذا؟ أهل القلوب يقولون أن الجنة إنما تنال باتباع الأوامر، وأن النار إنما تتقى باجتناب النواهي، ولكن محبة الرب لا تنال إلا بالمحبة، لا تنال إلا بالمحبة، والمحبة حال لا تقدر العبارة على وصفه. يعني أن تصف أن فلان محب لربه، لو تقول له إيش يعني الحب بيعرفش، يعني حال تعجز العبارة عن وصفه. من أجمل العبوديات أن يتعبد الإنسان ربه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. هذه العبودية الجميلة مثلا اسم الله الودود. الودود يعني الواد لعباده، الذي يتحبب له. هذه المنزلة لا يعرفها الإنسان، أو هذا الاسم لا يتعبده الإنسان إلا من خلال الدم. كيف يعني؟ قلنا أنه لا يتودد إلا المخطئ، كاسم الغفور تماما. الغفور عادة وطبيعي لا يكون للرجل الطائع، ولكنه للرجل العاصي. ففعليا الودود الذي يتودد إلى خلقه، ولا يتودد إلا من تلبس بالخطيئة. ففعليا أنا لا أتعبد ربي باسم الودود إلا من خلال الدم، وليس من خلال الطاعة. أتودد إليك لأني أحبك، ولربما أتودد إليك لأني أريد منك شيئا، خيرا كان أو شرا. يتودد إليه ليكسب رضاه. لولا الذنب لما ترضى الإنسان ربه. إخواني، أحيانا تجد بعض الناس الذين يكثرون من الطاعات تجده وكأنه يتأبى على ربه، يعني لا تجده منكسر القلب. وهذه حقيقة. الطاعة تورث في النفس بعض عجب وغرور. هذا العجب والغرور يجعل الصدر منتفشا، بعكس الخطيئة. الخطيئة تكسر قلب الإنسان، وهذه الكسرة التي تحصل للقلب لا يتحصلها الإنسان مهما أطاع ربه سبحانه وتعالى. آخر شيء إخواني في الله الذي نريد أن نعرفه أن الخطيئة باب واسع يدخل به الإنسان على ربه. كيف؟ ذكر الإنسان أنه يتقحم الخطايا، وأنه قد كسر بابا كان يدخل به على ربه سبحانه وتعالى. هذا الإنسان الذي يتقحم الخطايا تذكره فلا يتذكر، تعظه فلا يتعظ، تذكره بالموت فلا يتذكر. هذا الباب ليس لهذا الإنسان. الباب الواسع الذي نتحدث عنه ليس لذاك الرجل الذي يتمنع على ربه، ليس لذاك الرجل الذي يستخف بنظر الله إليه، ليس لذاك الرجل الذي يصر على المعصية ويركب الخطيئة فوق الخطيئة، ولكنه للرجل الذي إذا ما أذنب أدرك أنه قد أخطأ في حق ربه سبحانه وتعالى،
فترضى ربه وارتمى على عتباته. هذا الشعور، الارتماء على العتبات، بمعنى أن يتمرغ على باب مولاه. هذه الوضعية إن صح التعبير لا يتحصلها الإنسان في الطاعة أبدا. لا يرتمي على العتبات إلا من كان مقصرا، إلا من كان مخطئا. والارتماء على العتبات والله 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 من أجمل العبوديات التي يتعبد الإنسان بها ربه سبحانه وتعالى. أن يكون طريح باب مولاه يقول: اللهم إني بك ومنك وإليك لا أملك من أمري شيئا. هذه الكلمات لن تخرج إلا من رجل تلبس بالخطيئة. هذه إخواني في الله بعض فوائد الذنوب. وقلنا لن يشعر الإنسان بهذه الفائدة إلا بشرط واحد: أن يدرك حقيقة الحالة التي يكون عليها حين يعصي الله سبحانه وتعالى. يستغفر الله لا لأن الذنب يورثه سوادا في الوجه. بالمناسبة قد يتوب الإنسان إلى ربه لكن يشعر أن قلبه ما زال قاسيا. يستغفر ربه سبحانه وتعالى صباح مساء، لكن هذا الاستغفار لم يستطع أن يزيل جمود قلبه. إيش السبب؟ حين أغلق الأبواب على نفسي وأسدل الستائر وأنظر إلى الحرام مثلا، شعرت حينها بضيق في صدري وبهم وبأن الأبواب أغلقت في وجهي. أردت التوبة. حين أردت التوبة يممت وجهي نحو الماء فتوضأت ووقفت بين يدي الله. هذه الركعات سل نفسك: لماذا وقفت هذا الموقف أمام الله؟ هل لأن المعصية تورث الإنسان سوادا في الوجه وأنا لا أحب أن يراني إخواني مسود الوجه؟ هذه توبة مدخولة، توبة مشوشة، ليست توبة صحيحة على الإطلاق. هل وقفت هذه الوقفة وأردت ركوع هذه الركعات لأن المعصية تورث الإنسان ذلاً، بصير الإنسان قيمته مقلولة بين الناس، وأنا لا أريد أن تذل نفسي بين الناس، لا بدي أظني محترم؟ هذه نية لكنها نية مدخولة. الإنسان اللي بيطيع ربنا الناس بتحبه. طب أنا بدي أتوب من الذنب عشان الناس تحبني؟ لا، هذه توبة مدخولة. التوبة الصحيحة أنني سأتوب إلى ربي لأني أخطأت في حقه، وإن قبل الله مني توبتي حبب في الناس ونور لي وجهي ويسر لي أمري. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. والسلام عليكم.